سجاير هذاك المنيوك، روح حلوا عن ايري، ما معي سجاير، ما معي سجاير، حل عن ايري. هم ايري فيكم والله بضاعة. ما بعطيكم سيجارة، روح انتهوا. بقول لك فيديو ليه؟ عم اقول لك روح انتك يا منيوك. شو انت كمان قاعد عم تصور يا منيوك؟ ضحك انت يا قار من هونيك، تضحك. هي بسماكم عند الصبح، عم خلوني حشش كرفت عكرة الصبح. انا ما بشرب الا اللي بحشش بس. شوف احلى ثلجات هون. احمد قول يا جاي احمد. هذا ثلج. هلا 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 بالشباب. عبد الله يا منيوك، ما عجبتك يعني؟ ما عجبتك يا منيوك؟ هذاك شحال بيقول لي هات سيجارة ولا ايرين. هيديك اليوم ما قبضتو يا منيك. كل واحد بيجيني على الشغل كاسر ايده وشاهد علي. عم علمناكم على الشحوده قام سبقتونا على الابواب. هلا بالمعلم. وما ايري فيك وباك معلم. هلا اثنين نعمل الجودة. شو بنعمل يا شباب؟ الجودة.